على كيفك على كيفك بعد اللي برقبتك ذمة، قبل لا تروح هاك الجرح واللجمة، ومن تنطيني ظهرك بعد لا تندار، وذا اشتاق لك يعناني مو زلمة، وبدلا تقلي لا تشمر نعمتك، عيب انت تصير زين وتنحسب نعمة. يا كل من حكيت بلحظة استهزاء، ما ترجع بعد من تطلع الكلمة. مستغرب على اليمن ليش شو محتار، اشرح لك الصاير حتى تفتهمه. مو ذاك الحزن حاسب حساب تروح، مو ذاك الحزن حاسب حساب تخون، لأن بعض البشر عشينا يتوازن. وصحيح اعتاز لك بس هي حسبة ليل، الصبح يفرجها ربك ما تظل عازة. ما ميت عليك هواي عند اعزاز، اذا ينقص شتف ما تطيح الجنازة. شال هواي غيرك قلبي ما جازوه، ما منتظر منك راح يتجازى. وحتى الأعمى إذا فات بدرب مرتين، ثالث مرة ما يحتاج عكازة. ثالث مرة إذا فاتوا عثر زحمة، قبل ما انجرح حضرت لي داوود، يابس جرحي خلي تفيدك اللجمة. تتنفس وتمشي وانت شابع موت بعيونه، وبعد ما تجوز لك رحمة. لو غالي القهر بس شي رخيص وراح، ما اهتم لأن ما تستحق همة. روح وراح ترجع نادم ومذلول. أقول لك دنا قلت لك ما قدرت تطول، تبقى تعلي صوتك خاطر اسمع شي، وظل ما منتبه ما اسمعك شي تقول. وصير قبال عينك واحضن اللي يسواك، ومن تدير ظهرك تمشي بس مشلول. أصيح وتلتفت لفتة طفل لأمه، وذب الذنب واللوم على القسمة. واضحك لك واقول لك يلا سهلة تصير، بس لا تنسى عند برقبتك ذمة.